سي كنتو من الناس اللي باغيين يبان الكومونتير ديالهم المره الجايه ما تنساوش ديروا الهاشتاغ. Salam alaikum, j'espère que nous كاملين مزيانين وبصحة جيدة. Alors la vidéo d'aujourd'hui ça sera un vlog. D'ailleurs merci pour les 3000 abonnés. Enfin وصلنا ليها وان شاء الله المكتر. Donc هذا الفلوق هذا راني دونك خديت مون كونجي و جي ديسيدي انني نسافر و جي بريباري هنا شريت الحوايج اللي خاصني بوندون لو فواياج ديالي و دونك غادي يكون واحد لو مارياج خصنا نحضروا ليه وابري غادي نمشيو نسافروا. دونك هادشي كامل غادي تكتشفوه معايا في الفلوغ. دايوغ بغيت نقول لكم بلا اي حاجه كنديرها الا وكندير لها واحد البلانينغ ديالها. دايوغ ميرسي ما سور بور لو دونك بور هاد لاجوندا اللي خداتها لي كانت خداتها لي من لا فرانس دونك جامي فرقتني باقا كندير فيها. دونك ميرسي ما سور سي كتشوفي هاد لا فيديو. وهنا غادي نبارطاجي معكم الحوايج اللي خديت واللي كنستعمل واللي خاصني في لو فواياج. دونك هادشي كامل غادي تكتشفوه معايا. الوغ اول حاجه بغيت نوريها لكم هي لي برودوي اللي خديت من لا مارك فلورمار. فريمون دايرين دي بون بلون وغادي نوريكم شنو خديت. الوغ ديجا لو ريسو عاد باقي. دونك خديت هاد لو كوفري هذا اللي دايرينو على حساب لا نوفيل اني. دونك لو فوالا فيه ماسكارا وفيه اوسي دونك ايلاينر. هذا لو بري ديالو 149 درهم. ابري خديت هاد لو روج ا ليفر اللي كان دونك كتعجبني هاد لا كولور بزاف وكنت كندبر عليها ولقيتها. دونك غادي نخلي لكم لو بري حتى هو جو بونس 89 ولا 99 هو و دونك الكونتورينغ ديالو. دونك هيا غادي نخلي لكم لا ريفيرونس ديالهم. جو سي با واش كيبان لكم لي كولور مزيان. وخديت هاد لونتي سيرن حتى هو اللي غادي نخلي لكم لو بري ديالو اللي جو بونس كيدير 55 درهم. الوغ بالنسبه لي زوتر تروك اللي خديت دونك خديت هادو بور دي ماكيي كيعاونوني بزاف. دونك خديت منهم زوج. خديت اوسي مون شامبوان. دونك انايا على حسب داك لو سوان اللي درتو لمي شوفو دونك كنستعمل ديما هذا. دونك فريمون زوين بزاف و ميم لابري شامبوان ديالو زوين. الوغ خديت هادو لقيتهم برومو بوغ يعني دي ماكيي حتى هما. دونك كيعجبوني ناخذهم هكا في مون ساك الا مثلا زحت لي الماسكارا على عيني ولا شي حاجه. دونك كيعجبوني هاد لي لانجيت. خديت اوسي دونتيفريز. دونك هادو فريمون لي تروك اللي كنحتاجهم فاش كنكون مسافره. وخديت اون نوفيل بروس. دونك شاك 2 موا ولا شاك 3 موا كناخذ اون بروس جديده. الوغ خديت اوسي هادو. كنصحكم انكم ديما تاخذوا لا مارك ديال جونسون ديال الاطفال. دونك هما كيكونوا مزيانين على حساب الودنين. وشنو خديت اخر دونك خديت هذا ديال البكتيريا دونك لا بكتيري. دونك يعجبوني هادو نديرهم في موساك حتى هما. وخديت اوسي ان بوم ا ليفر من كارفور. هاد لا كولور هادي كتجي على حساب لي ليفر مزيانه. وخديت ديودورون دونك لا مارك نارتا بلا ما نصحكم بها راكم تعرفوها. وسي لقيت واحد لو بون بلون اللي هو فيه دو سولفون فيه فازلين وفيه دو سولفون واحد اخر. هذا لو بري ديالو كان 11 درهم. فريمون حاطين هاد النهار دي بون بلون. وسي شنو خديت دونك خديت الوغ خديت مي بتي كوزان. دونك خديت لهم هادو. دونك فيها بزاف يعني لي تروك اللي يعاونوهم باش انهم يغسلوا سنانهم عجبوني وخديت ليهم هادو. دونك خديت منهم زوج. المهم هادو ديال لاج ما بين 3 و 5 هكا كتعاونوا الاطفال ديالكم انهم يغسلوا سنانهم صغرهم.
وهادو هما لي زاشات ديالي اللي خديت هاد النهار هذا. خليكم معايا باش تشوفوا باقي التحضيرات قبل السفر. الوغ كيما كتشوفوا هنا دونك هايك لا فاليز. انا وجدت حوايج ديال اللي غادي نلبسهم ان شاء الله في عماد ديال العرس. دونك وجدت هاد التكشطه هذه غادي تشوفوني في التالي لابساتها في العرس ان شاء الله. وجدت اوسي لي زاكسيسوار ديالي، وجدت هاد القفطان هذا باش غادي تكون واحد الحضور غد ليه. وخليكم معايا باش تشوفوا التحضيرات كاملين. وغادي غادي ندير اون فاليز. بالنسبه للتحضيرات غادي ندير اون فاليز فيها الحوايج ديالي اللي غادي نلبسهم في المغياج ان شاء الله، واون فاليز فيها حوايجي. وتابعوا معايا باش تشوفوا كي كندير لورغانيزاسيون ديال لا فاليز ديالي وسي الحوايج اللي كناخذ معايا. وغادي نبارطاجي معكم واحد لي زاستوس زوينين في هذا لا فيديو. دونك خليكم معايا. الوغ كنت كنصور لكم بيان سور البريباراسيون ديال لو فواياج ديالي، وجاني واحد لو نوفو كولي. دونك فيه غادي نوريكم شنو فيه وسي من خديتو هاد النهار. ما عرفتش واش نهار لي زاشا ولا. المهم كيجي على حساب هاد الشكل بحال اون تروس مسدوده، وفاش كتفتحوها كتلقاو هاد لي بانسو. وسي وصلتني مع واحد لا باليت اللي كتجي على حساب هذا الشكل. دونك هادو كتخديتهم ويش، وغادي نخلي لكم اوسي لو بري فريمون رخيص بزاف. دونك تابعوا معايا لا فيديو حتى للتالي. الوغ بالنسبه للماكياج دونك ولا لا تروس ديال الميك اب اللي غناخذ. دونك غادي ناخذ هاد لا باليت فيها كاع لي كولور اللي غادي نحتاج. غادي ناخذ هاد ديال الكونتورينغ، هادي ديال البلوش، هادي كنستعملها بالنسبه لي سورسي، وهادي فيها دونك فيها واحد الهايلايتر زوين غادي نوريه لكم ها هو. وبيان سور غادي ناخذ هذا البرايمر ديال لا مارك نيكس، والفون دو تان ديالي ديال جوجو ارماني، والفيكساتور من فلورمار، لا بودر حتى هي من فلورمار، ولي لانجات ديال الميك اب اوكا احتاجيتهم. ابري هذا كنحتاجو سي الماسكارا والايلاينر، لي بانسو اللي غادي وريت لكم، وهاد لا باليت حتى غادي ناخذها جات فوقيتها، وهاد لا كولور ديالي بيان سور اللي وريتها لكم في الاول، ولونتيسيرن وسي الكريون، وهاد البارفان حتى هو دونك اللي غادي نديرو ان شاء الله في المغياج. دونك غادي نجمعهم كاملين في اون سول تروس باش هكا نلقاهم حدايا. الوغ كيما قلت لكم غادي نحاول انني نبارطاجي معكم لي بون زاستوس. هادو كنت خديتهم شيئين. دونك هادو باش كتورغانيزي لا فاليز ديالك. غادي فاش نسالي نوريكم شكل نهائي كاين حتى هاد 3. وسي كنت خديت هاد لي مينياتور دايوغ غادي ندير فيهم جيل دوش، شامبوان، ابري شامبوان ولا كريم ديالي، وغادي نشوف شنو غادي ندير في لابواط الاخرى. دونك تابعوا معايا باش تشوفوا في التالي لورغانيزاسيون كي غادي تكون. الوغ بور لي مينياتور دونك كما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل. انا عمرتهم دونك هنايا شامبوان، جيل دوش، هنا لا كريم ديالي، وسي هنايا واحد بور هيدراتي ما بو، واحد لو سيروم. دونك هادو هما لي مينياتور. وشنو فيهم حاجه زوينه انكم كتقدروا تلصقوا دي زيتيكيت باش تعرفوا شنو فيه شاك بوتي شنو فيها. دونك هما كيجيو على هذا الشكل. وكما قلت لكم لو بري ديال هادو كيكونوا في دايرين في شيئين كيكونوا ب 40 درهم، وبارفو كتلقاوهم بقل. الوغ بالنسبه لو رونجمون او لورغانيزاسيون ديال لا فاليز. دونك كما كتشوفوا هنايا هاد لي ساك دو رونجمون اللي خديتهم شيئين كيجيو على هاد الطريقه هادي. غادي نحيد هادي باش يبان لكم فوالا. وغادي نوريكم شنو خديت فيهم. الوغ اول حاجه هذه خديتها خاويه. كنبغي ديما ناخذ شي تروس اولا شي ساشي يكون خاوي الا احتاجيتو. ابري هادي درت فيها لي فيتمون ديالي اللي نحتاج. هادي درت فيها لي بونطوف والصباط ديالي. وهادي درت فيها غادي نوريكم شنو درت. الوغ درت فيها لا بروس ديالي، ودرت فيها لي بلاك ولي بانسو ولي لانجيت. دونك هنا درتهم الحوايج اللي كنحتاجهم. هنا درت مي بيجاما وسي شيكس ونحتاجهم.
وهنايا هاد لاطروس هادي ماشي معاهم حتى هي غادي نوريكم شنو خديت فيها. دونك خديت فيها الميك اب كوتيديان اللي كنحتاجوه اللي كتحتاجو اي بنت. دونك خديت فيه البارفان ديالي، الحوايج الاساسيين اللي كنحتاجوهم كل نهار. وهذا هو اللي كندير فيه دوك الجيل دوش والشامبو اللي دابا وريتكم. دونك هذيك لي مينياتور كاملين جاوني بهاد لاطروس. وهكا كتكون فريمون كتكون لا فاليز ديالكم منظمه والحوايج باينين فيها. دونك انايا جيم بيان انني كندي حوايج هكا بيان اورغانيزي كوم سا في السفر ديالي ما نلقاش شي صعوبه. باش نساليو هاد لا فيديو دونك وجدت لكم ان كيت دو فواياج ديال القناه ديالي. كنت ديجا درتو ما حطيتو لكمش في لي فيديو الاخرين، مي غادي نحطو لكم اون لين في واحد لو لين تقدروا تامبريميوه ويقدر يفيدكم. دونك هذا ان كيت دو فواياج. دونك بور لا بروميير باج كاين كاع الحوايج اللي خصكم تديوهم معكم كونسيرنون لي دوكيمون. باغ اكزومبل واش تكونوا مسافرين باغ افيون، لي باسبور ديالكم، كارت ديدونتيتي، موين دو بايمون، كل ما يخص لي دوكيمون ديالكم. ملتي ميديا دونك فوتر تليفون، تابلت، اورديناتور، اباري فوتو، الحوايج كاملين اللي تقدروا تحتاجوهم و بيان سور باش ما تنساوهمش. ابري كاين بالنسبه لي فيتمون دونك حطيت لكم كاع الحوايج اللي تقدروا تحتاجوهم حتى هما. بالنسبه لكوتي سوان، كوتي بيان سور باغ اكزومبل لي هنايا سميتو تواليت pour donc tout côté soins visage soins cheveux. donc اي حاجه كتحتاجوها الميك اب ديالكم حطيتو لكم هنايا. و في لا ديرنيير ولا لو ديرنيير بلوك دونك حطيت لكم الحوايج اللي تقدروا حتى تزيدوهم معكم. باغ اكزومبل تقدروا تاخذوا فوتر رومان، فوتر بوشيت بور لانش سال، لا تروس دو سكور. دونك بزاف الحوايج اللي تقدروا تحتاجوهم حتى هما. هذا كونسيرنون لا بروميير باج. alors بالنسبه لا troisième page دونك فيها لي زوندروا افوار. تقدروا باغ اكزومبل سي كنتو مسافرين شي مدينه و ديجا شفتوا يعني دي زوندروا سور جوجل ولا قالوا لكم عليهم الناس. دونك تقدروا تكريوهم هنايا، تجيبوا لي زادريس ديالهم ميم اوسي تجيبوا لي بري لي انفورماسيون عليهم كاملين كوم سا فاش تمشيو تعرفوا فريمون ولا vous organisez un programme pour vous et aussi les endroits اللي غادي تمشيو ليهم هكا تكونوا بيان اورغانيزي. وهنايا افير تقدروا تزيدوا الحوايج اللي باغيين تزيدوهم اولا ديروهم خلال لو فواياج ديالكم. الوغ هنايا بالنسبه لا 4 باج درت واحد لو بلانينغ يقدر يعاونكم. دونك ماتان شنو غادي ديروا ميدي و لو سوار. وهنايا بور لي كولون دونك هذا على حساب لي جور اللي عندكم. باغ اكزومبل سي كنتو مسافرين 3 جور دونك غادي تعمروا لو بروميير جور، لو دوزيام و لو تروازيام وهكا الا كان كثر. دونك vous imprimez plusieurs pages de planning. وبالنسبه لا ديرنيير باج واللي هي مهمه واساسيه هو لو بودجي ديال لو فواياج ديالكم. دونك فو بوفي هنايا ديروا فو ديبونس وهنايا غادي ديروا لا كونتيتي ديالكم لي ديسكريبسيون وفي التالي غادي فاش تجمعوا لو بري هنايا لو بري تحطوا لي بري ديالكم ولي كونتيتي حتى هما. دونك هنا تحطوا لو توتال دو بودجي من بعد ما غادي ديروا لو كالكول ديالو دابري هاد لي بري هادو اللي هنايا باش هكا كتشوفوا شنو غتحتاجوا كومبري و شنو غادي تحتاجوا. دونك يعني البلايص كاع اللي غادي تمشيو ليهم لي بري ديالهم. دونك لو بودجي اون ريزومي. كنكون ساليت لا فيديو جيسبر تكون نالت الاعجاب ديالكم. Je pense انني عطيت لكم quelques astuces على le voyage, comment organiser votre valise. J'ai présenté aussi un kit de voyage اللي درتو انايا شخصيا واللي قلت لكم غادي نخليه لكم في ان لين كوم سا تقدروا تامبريميوه باش يساعدكم. و aussi قلت لكم les astuces دونك الحوايج منين خديتهم pour les rangements pour les miniatures. دونك هادشي كامل جيسبر في هاد لا فيديو يكونوا نال الاعجاب ديالكم. خليو لي كومونتير سي عندكم دي كيسيون و سي يعجبكم هاد لو جونغ دي فيديو ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى.